السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه، مع هاد الحراره؟ ايوا نتمنى تكونوا على خير وبخير. وصفات اقتصادية مع ريم كتقدم لكم الكرعين ديال الغنمي. ها نتوما كتشوفوا، هذا راني شوطته على البوطه، حرقته، منقي مغسول، انت ما فيهش الزغب، تحيد، حكيناه صافي ولا نقي. غنديروه ان شاء الله طيبوه هذا النهار. هانتوما منقي مغسول، غير كنغسلو منين داب من داك الثلج، كان في ال congélateur، منين داب من داك الثلج غسلتو، دابا عاوتاني كنعاودو. هي الوسواس ديال الغسيل. هانتوما شوط ناضي، ما فيهش الزغب، بقى فيه حتى حاجه. هانتوما شوطتو حتى صافي. غنقطع ان شاء الله البصيله ونقطع المطيشه ونرجع معكم. هانتوما خوتي، ها قطعت مطيشه، ها مطيشه، ها البصله، قزبر، معدنوس، غنديرو فلفله حمراء، غنديرو البزار، غنديرو مليحة، غنديرو الكمون، غنديرو خوتي خرقوم، غنديرو سكينجبير، وغنديرو الزيت. وغنقليو ان شاء الله. نقليو ونديرو الحمص ان شاء الله. نقلي ندير واحد الذرة لا خاطر خصو يطيب، وعاد ندير ان شاء الله الحمص. خوتي من بعد ما تقلات كنخوي عليها الماء طايب، نخويها الماء طايب ان شاء الله ونقفل عليها. نتلاقاو ان شاء الله ملي يطيب ان شاء الله. غيطيب غير نص طيبة، غير نص طيبة ان شاء الله يطيب. نرمي عليه الحمص ونرمي عليه خيزو ان شاء الله يا ربي. ها انتم خوتي هما الكرعين طفيت عليهم، هانتوما هذا بدا كيدخل فيهم الطياب، بدا كيدخل الطياب. غادي نخوي الحمص، نزيد خيزو وغنزيد عليهم الماء ونخفي ان شاء الله ملي يطيب نتلاقاو. خوتي من بعد ما درنا هنايا خيزو درنا الحمص، هانتوما وزدنا عليه الماء طايب. هذا الروز رقدتو تتحيد منو النشا، وغندير له المريقه ديال الكرعين، داكشي باش ندير الماء بزايد. هانتوما غندير له الماء ديال الكرعين ونخليه يطيب بوحدو والمريقه طيب بوحدها، ونتلاقاو في طبق التقديم ان شاء الله. هانتوما الخوت، هانتوما كتشوفوا الطبق ديالنا كيفاش جا: كرعين، خيزو، حمص، الروز. كنديروا على هاد الطريقة. يمكن لك الروز تكبيه في الجناب، ولكن كاين اللي ما كياكلش عندي الروز، ندير لكم هاد الطريقة هكا. نتمنى يعجبكم الطبق ديالي هذا النهار، نتمنى يروقكم، نتمنى تابوناو عندي، اللي ما تابوناش يتابونا، شي commentaire زوين، like كتنساوه لي، اني كندخل عندكم ما كنساش، ماشي مشكل. نتمنى تفرجوا شي شوية باش يطلع لي المشاهدة هابطة بزاف. ايوا شكرا جزيلا على كل شيء وعلى الكومونتيرات الزوينين، الله يجازيكم بخير. يلا اكله شهية وخليتكم على خير، نتمنى يعجبكم.